Hi guys، شلونكم؟ شو اخباركم؟ شلونكم؟ زينين؟ طبعا اليوم راح ارعب صديقاتي بهاي الشخصيه، ويلا نبلش. قبل ما نبلش لا تنسون ال like وال share وال subscribe و let's go. okay، يلا. طبعا اول شيء راح اروح عيدها. يم فيوليتا. فيولي. يلا، طبعا بنت خالي وياي وهي ام الفكره. السلام عليكم. يلا، ورب الكعبه لا رعبها. اكو شغله ببالي، سمسرة. لها، صبري صبري. دقيقه. ادور. الله الله. الاصوات اللي ويانا خايفه. ايه، طبعا ما عليكم، لان احنا ببيت جدنا وهوسه وكذا. خل اروح. هاي هاي هاي. يعني. احسها شوي مثقفه. هي صدقا مثقفة. ايوه، please. وين؟ وين المثقف؟ ترى هي امريكية على فكرة حتى. ايه، مسمومين. لا، بالعكس. والله مسمومين. هي ال best أكرههم. friend. هنشوف. سلام مع عليكم. انا ما راح ابقى ادور ابو ومو حسين علاوي فاضية. يدور على زوجته. اوبا، شوفوا وين لقيتها. هلا، مو حرام. انا وي، هسه خليني اجي عليها. Hi، وين هذه؟ نفس هذه، هلا كيري، كيري كيري. ميري. كيري. هاي كيري باري المثقفة. الكرانتي دي كاتيكاري. ولد اسمه سابوي. ساجو يا الثولة هذا. انا اكرهه. اخضر، لا، احنا احمر. تقول هذول ايش بيهم 56. 16، شوف شلون غايتها. هلا هلا. هلا هلا. ما تقبل العلاقة ليمونة، لا حب ولا صداقة. مع هذا والله احنا احلى من عندك مليون مرة، ايش هالمثقفة. شوفوا الفرق بين الولد، هذا ترى حلو، هذا العطواني، هذا المثقف. صورني يا عطور. امبا امبا، ها. شافته حلو احنا عندنا مزز، ترى احنا مزز. ترى انا مزة. خلينا نجي يا ما عليكم بالشكل ديك، عليكم بالاخلاق. ديك الرومي، لا خلق ولا اخلاق. الله لا مطيني. ولا شر ولا السلام عليكم baby. البنية شردت خط. هلا وهلا يا بنية، صورني يا عطواني، صورني يا عطواني، اريد اطلع شكل ثاني. دقيقة دقيقة، راح احط رقصة عراقية، اصبروا دقيقة. وصورني يا عطواني، صورني يا عطواني، اريد اطلع شكل ثاني، صورني بو البطارية البطارية. والله بس هنا نهاية فيديونا. وبطارية الروح. سكتي. وهنا بس فيديونا، وان شاء الله عجبكم. ادري الفيديو خايس. حطوا dislike عمود يصعد ال like، يصعد. عمود الناس تستخطيني. ويلا وخلص الفيديو، مع السلامة. لا ملامة.